بعض الخايبين كذلك الخونة من العرب منطيهم كم صاروخ حتى يضربون بغداد، يضربون كركوك، على امل انه عود يرهبون شعب العراق. شعب العراق مجرب، يقاتلهم في ساحة العمليات 5 سنوات، لا يمكن أن يرهب 10 صواريخ و20 صاروخ و30 صاروخ. وفي نفس الوقت راح يشوفون ويشوفون حلفائهم ويشوفون اللي يدفعوهم انه كل ما يطول الزمن ناتيهم بسلاح من النوع اللي يحقق إرادة العراقيين ويكون عند حسن ظن الرجال بالشكل اللي يحمي كرامة العراق ويحمي الوطن. بعض العرب اللي ينطوهم كم صاروخ، أين لهم؟ مثل ما يقول المثل، أين لهم؟ وراح يدفعون الثمن، راح يدفعون ثمن غالي على هذه الخيانة الكبرى بحق الأمة وبحق مبادئ الأمة العربية.